لكل إنجاز حكاية تسرد التفاصيل الغائبة، وللأغاني التراثية محطات ممهورة بالفروسية والعشق والحنين. غناها، لحنها، كتب كلماتها عمالقة ومبدعون لملموا الدندنات والأهازيج من الأرياف والبوادي والخرابيش، فسكبوا لآلئ إيقاعية خطفت ألباب الملايين، كل واحد منهم سراج يشع بالأماني وتفاصيل الوطن على مدارات الحلم. أغاني البحر في العقبة لها ملامح أغاني البحر في الموانئ العربية المجاورة من حيث النص واللحن وطريقة الأداء، وهي في الغالب تختص في الصيد البحري، يغنيها البحارة والصيادون من أجل الترفيه والتسلية خلال رحلة الصيد الشاقة، وكأنما رقصاتهم تحاكي الموج وجذب الشباك في إيقاع متناغم. خلال ساعات صيدهم في عرض البحر لا يستخدم البحارة الآلات الموسيقية، وإنما يصدحون بأغانيهم مع إيقاعات الموج ومراقص القارب. أغاني البحارة بسيطة المعمار الفني، تنسجم مع مفردات الشاطئ ورحلات الصيد، وهي متنوعة تقصر أو تطول بحسب الرحلة وطبيعتها، وهو التنوع الذي أثرى هذه الأغاني في التراث البحري الأردني. في مدينة العقبة تنتشر ألوان من الأغاني البحرية ترافقها العديد من الرقصات على إيقاعات الطار والطبلة، مثل رقصة العرضة ورقصة الرفيع، وهما رقصتان لهما جذور وملامح حجازية. ومعظم أغاني البحر رجالية الأداء تغنى في مختلف المناسبات، ومن أشهر أغاني العقبة عاليادي اليادي التي تغنى بمرافقة آلة السمسمية الشهيرة.